بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنتكلم على مشكلة في الجراند ستريم، وهي مشكلة الصوت. إن من وقت للتاني بيكون في الصوت في تليفونات معينة في الجراند ستريم بيكون في اتجاه واحد أو جاي من اتجاه واحد. يعني مثلا لما يتصل من تحويلة لوكال على تليفون جراند ستريم بيسجل عن طريق كلاود الصوت بيكون في اتجاه واحد. حل المشكلة دي هي ال STUN. بتدخل على السنترال وبنجيب الاس تي ان الخاص بجراند ستريم. مثال ده طبعا السنترال المرفوع كلاود، ندخل على السنترال المرفوع كلاود. نبدأ ندخل الفيريفيكيشن كود. بعد ما نرفع السنترال على الجي دي ام اس، يعني على الكلاود، هيظهر لنا معانا اس تي او ان. الاس تي او ان ده هو اللي بيحل مشاكل الصوت. ده الاس تي او ان. هناخد الاس تي او ان ده كوبي، وهنروح على التليفون اللي مسجل من مكان تاني. يعني التليفون ده موجود في عمان، السنترال موجود في السعودية. لما بتصل من السعودية لعمان الصوت بيشتغل، إنما من عمان يعني من التليفون ده على السعودية الصوت ما بيشتغلش. فبضطر إن أنا أدخل هنا على الأكونت ده اللي أنا مشغله عن طريق كلاود، وأبدأ أفعل هنا ال STUN. أنزل هنا على النت ترانسفيرنس وأفعل ال STUN وأدوس سيف أند أبلاي. بعد كده الخطوة التانية إن أنا أدخل هنا على جنرال سيتنج، وبحط هنا ال STUN اللي أنا جبته من سنترال اللي هو مرفوع في السعودية. السنترال ده مرفوع في السعودية والتليفون في عمان. كده أصبحت مشكلة الصوت كويسة والصوت هيشتغل في الطرفين.